شنو جاي تتبرمكون براسي؟ مداينين فلوس حتى اسوي فاتحة؟ انا رجال ما عندي، راح اسوي فاتحة ابوي على قد حالي. عمي فلوس وجهتك للحلق مع الشمتاني، جيب لحم كبر الشادر، لكن العالم راح تاكل وجوهنا، مشكلة وانحلت. المشكلة كان انحلت لو مطيني مليون واحد من كان ابوي عايش وسوى العملية وما مات. الو، ها عم ابو علاء شلونك؟ الله يخليك، والله الوالد بعده هاي نايم قدامي. اقول لك عم ما دبرت فلوس العملية؟ انا دبرت نص، زين دبروا لي نص عاد. معذور معذور عمي، لا لا معذور معذور، مع السلامة. الو، الله يساعدك عم ابو هدى شلونك؟ الله يخليك عمو ما دبرت فلوس العملية؟ ترى الوالد وضعه مو شي. انا دبرت نصهن، والله معتمد عليكم غير انتو عمامي. يلا ما تقصرون ما تقصرون عمي، ما تقصرون، ممنوع ما تقصرون، والنعم منكم عمامي. هذا منو هنا؟ يا أنا لي شلونك؟ انت شلونك؟ بشرني. أنا مودع وليدي. لا يابا لا تقول يا جسم الله، عمرك طويل. قل لي تغديت زين؟ اي الحمد لله اكلت. اكلت. شلون الحميسة؟ يابا ما له طعم بدونك. وليدي يابا أنا مشتهي لفة كباب. لفة كباب؟ اي ايه اي اي هسه اجيب لك لفة كباب. هسه هسه اجيب لك لفة كباب. معود وصلت. تأخرت قول لقيت جقاير، أنت وين رايح؟ اجيب لفة لابويا مال كباب خطيه اشتهيها، هسه اجيب له وجهي، قيم دير بالك عليه. دقيقة أثير. ها؟ هو طلب بلسانه؟ ايه. okay خليك يمه، أنا راح أجيب لفة وأجي. ابويا مات وظل الكباب بنفسه. عمي انت صدق تحكي؟ تريد العالم تاكل وجوهنا؟ اطبخ لحم بالغداء وبالعشاء. لك بابا شو يقولون علينا العالم؟ انت تعرف اللحم ايش قد يكلف؟ خلي يكلف، هاي 3 ملايين وانصب بدل الجادر 3 جوادر حتى الوادم لا تاكل وجهنا. وخاف تقول هاي الفلوس اعتبرهن دين وعلى راحتك رجعهن. انت شنو جاي تتبرمكون براسي؟ مدانين فلوس حتى اسوي فاتحة؟ انا رجال ما عندي، راح اسوي فاتحة ابوي على قد حالي. عمي فلوس وجهتك للحلق مع الشمتاني، جيب لحم كبر الشادر، لكن العالم راح تاكل وجوهنا، مشكلة وانحلت. المشكلة كان انحلت لو مطيني مليون واحد من كان ابوي عايش وسوى العملية وما مات. يا ليهمكم اكثر، سمعتكم يم العالم لو حياة ابويا. فاتحة وما اسوي، وانتم هم تسوون فاتحة، واذا سويتوا فاتحة اجي اطب بنص الشادر واقول لهم يا ناس يا عالم، هذول ولد عم ابويا، ابويا من كان عايش ومحتاج يسوي عملية ما حد انطانا ولا فلس، وهسه مسوين فاتحة على مود الرياء مالتكم. قوموا طلعوا برا، اطلعوا، طلعوا برا يلا. هاي فلوسكم أبوها يا مالكة. العالم تاكل وجوهنا. وين كانت العالم من كنا محتاجيها؟ طول عمرنا قضيناها ناكل حميسه، ما فد يوم اكلنا وجه واحد.